السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة الأخوات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. في هذا الفيديو اليوم إن شاء الله غنشارك معكم حرشة ديال المقلة ساهلة بزاف بزاف، تقدري توجديها في الصباح لوليداتك باش يفطروا أو ال goûter، يعني زوينة زوينة بزاف كما كنقول لكم، ما فيهاش شي مقادير كثيرة. هانتوما غتبعوا معايا الفيديو وغادي تشوفوا. بسم الله على بركة الله. بديت بالملحة هي الأولى، غير شوية الملحة على حسب اللي بغيتي نتيا، وبيضة واحدة صافي الأخوات، والسنيدة كما كتشوفوا معلقة ديال السنيدة، ونص ربع تقريبا ديال الزيت، ربع ديال الكاس، غير ربع متقويوش، وكاس ديال الحليب ما عامرش صافي الاخوات. هادشي اللي غديروا في هاد الحريشه، وشوية الخميره ديال الخبز. هادي غتنوضي ديريها بالزربه، يعني لوليداتك، كاين اللي كيبغي يفطر ضروري ما كيبغيش الخبز، كيبغي هكا شي حاجة، اما مسمن اما كرواسه اما حريشه. يعني انت تنوضي في الصباح راه دغيا توجدي، ما تاخذش معاك الوقت نهائيا. بالنسبة للسميده، السميده ديال الحرشه ديك الرقيقة هي اللي غتستعملي، كاس عامر وغتزيدي نص كاس، يعني بالمجموع كاس ونص. شو البنات، هذاك الكاس وراه ما غاداش نكبو كله، خليت منه يعني كاس ديال العنبه عامر وغادا ديري النص فقط البنات. هي كتبقى سائله، ماشي كتبقى. ها نتوما وخماره ديال الحلوة ما تخليوهاش كتولي لكم عاقده، الحرشه تولي عاقده. غادي تكبوها في المقله وهي باقا سائله، ما تخليوهاش تتشرب بزاف، حيت ما نديروش حنا ديال المقله ديال هذيك المقله الوجديه اللي كتكون غليظة، حنديروا المقله اللي عادية. المقله نتوما غادي تشوفوا المقله اللي غنديرها فيها كما شفتوا في الفيديو في الاول. وما غندخلوهاش الفران، غنطيبوها. بقاو معايا في الفيديو تشوفوا غنطيبها ان شاء الله فوق الفرن ديال الغاز، يعني ما غاداش نطيبها في الفران الكهربائي او الفران ديال الغاز، غنطيبها في البوطه يعني عادي. صافي البنات، خديت المقله دهنتها بالزبده، رشيت عليها السميده وكنكب فيها الحرشه ديالي. هانتوما البنات راه سائله، ما كتخليوهاش تتعقد او تخليها تشرب بزاف باش ما تعقدش ليكم، خليوها هكا عادية. وبالنسبة للتنسيمه البنات، انا درت شاصيه صغيرة ديال الفاني، غير وحده. بغيتو ديروا نتوما الحامض ديروا اللي باش ما بغيتو تنسموا، انا نسيت ما قلتهاش لكم، سمحوا لي. صافي دابا هانتوما الاخوات كنقاد فيها وغنديرها فوق البوطه وغنغطيها، نزمت عليها ونخليها. شو البنات دابا غنغطيها وكتبان لك راسي راه كطيب كتنفخ. هانتوما باش قلبتها بالغطايه اللي عندي ديال الكسكاس ديال البرمة، ديروا نتوما هذه هي اللي لقيت، ما عندكمش التفصيل. هانتوما بعد ما طابت قلبتها صافي، كنبقى نحرك فيها هكا هكا هكا، كندور حتى كطيب كاملة من التحت بعد ما قلبتها. انا غادا نقلبها. هانتوما شفتوا، يعني زوين هاد الغلاقه ديال البرمة، يعني جاتني ساهله قلبتها فيها، راه ساهله. تبغيو تقلبوها ديروا غير شي طبيصيل او غلاقه ديال البرمة راه غادا. صافي الاخوات، بقى شوية من الجناب، من الجوانب ديالها، غادا نرجعها واحد 2 دقائق صافي. صافي الاخوات، هانتوما هي تقادات في الطياب ديالها. صافي الطبق التقديم ان شاء الله راه ما كاملاش معكم حتى ربع ساعة توجدوها، وكتجي تبارك الله رطبه وزوينه زوينة زوينة بزاف. وهذه هي الحريشه ديالنا باش غنفطروا ان شاء الله، وبصحتكم نتوما. نتمنى تجربوها وديروا ليا لايك وتشوفوا ان شاء الله دابا كيف جات. هانتوما غنقطع معاكم واحد الطريف تتشوفوها كيف جات، باقا سخونة الاخوات، يلا حيدتها من المقله وباقا كتفرتت تبارك الله، كتجي هشيشه كتذوب في الفم. ها انتم شفتوا جات تبارك الله محلولة وهشيشه، ما كتجي مدقسه ما والو. غدهنوها بشوية الزبدة وشوية العسل ولا زيت العود. ونتمنى الاخوات تعجبكم ان شاء الله. غير نتوما ملي بداو طيبوها نقصوا عليها البوطه، انا راه شوية بحال تلهبات ليا شفتوا، معليش المهم جات زوينة. غير البوطه اللي خطفاتها ليا شوية البوطه، غير شوية. هانتوما نقطع لكم كي جات من داخل، راه جات فنه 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 بزاف. هاد الحرشه ديال المقله جات هائلة وجات تبارك الله رطبه مقاصحه. هانتوما شفتوا كي جات من داخل، هذه هي الحرشه، ما كتجي مدقصه ما حتى شي حاجة، كتجي زوينة حبه على اختها. يلا البنات حتى لهنا ونقول لكم باي باي والسلام عليكم حتى الفيديو اخر. هذا فيديو خفيف ظريف، يعني حرشه بسيطة جدا جدا، غير بغيت نشاركها معاكم. درتها في الصباح لوليداتي باش يفطروا، وقلت علاش لا نشاركها مع البنات. شوفوا الاخوات كيفاش دايرة، جات فنه. يلا البنات حتى لهنا ونقول لكم بالسلامة حتى الفيديو اخر ان شاء الله.